السلام عليكم الدراري. اليوم فيديو جديد على ليكزامان ناسيونال 2016 بارتي فيزيك ديالو. اذا عندنا هنايا خليت لكم الجروب فيسبوك كنديروا فيه بريباراسيون دي كونكور لي زيكزامان لي ناسيونو، والا كانوا عندكم شي اسئله تحطوهم لنا في هذا الجروب هذا. اذا على بركه الله نبداو بالبارتي ديال الالكتريسيتي 5.25. نبداو بريمير بارتي ريبونس دان ديبول RLC ان échelon دو طونسيون. هنا عندك مرة تيعطيوك لي فالور، مرة ما تيعطيوكش لي فالور ديال لاندكتونس ديال لا ريزيستانس. تجي تتقرا اول سؤال établir l'équation différentielle vérifiée par l'intensité I T du courant. D'accord. إذا تنجيو هنا تنحطو en appliquant la loi d'additivité des tensions on peut écrire من هاد الشيما هذا، من هاد فيغور 1 تتجبد عندك U R0 زائد UR ديال لا ريزيستانس زائد UL ديال لا بوبين كتساوي لنا او هاد الجينيراتور هذا. داكور. تستعوض كل وحده بلا فالور ديالها R0 اي R صغيره اي L دي دو اي سور دي تي بلس R0 اي كتساوي او. هادو محفوظين هادو. كتعوض كتعمل بالاي ديالك، كتعوض بها هنايا وتتقسم هنايا على هاد R0 بلس R بلس R0 وتخرج لك هاد ليكسبرسيون هادي تقد تقول هي ليكواسيون ديفيرونسييل ديال لانتونسيتي. ندوزو للكيسيون الثانيه. trouver la valeur de E. عندك U لا طونسيون UAM الى شفتو هنايا هي د لا بوبين اللي شاده هذه هي E بلس RI. لا كونديسيون انيسيال عندنا AT égale 0 I égale 0 كتكون عندنا UAM في T égale 0 هي E هي 12 فولت. هما راه معطاونا E هي 12 فولت. داكور. موراها انت تدخل لك E هي 12 فولت. ندوزو الكيسيون اللي من بعد. déterminer la valeur de R et montrer que R0 تساوي 5. واخ حنا détermination de R en régime permanent معروف عندنا l'intensité I est constante تولي IP يعني permanente. UBM هي هنايا في هاد لا ريزيستانس R0 هي R0 في IPM. IPM تساوي UBM سور R0 و UBM عندنا هي 9 تجبدها من هنايا و R0 عطاوها لنا هي 45. إن كتخرج لك IP تساوي 0.2. كنعوضوها في ليكواسيون ديفيرونسيال الاولى اللي جبنا في بروميير كيسيون. هنا في الاول من تيولي اي بي تيكون لي كونستون يعني لا ديريفي ديالو تساوي 0. ان تساوي 0 اذا تتبقى لنا هي هاد ليكسبرسيون هادي كتساوي او يعني هذيك تتقسم وتخرج لك ار شحال تساوي هي او سور اي بي ناقص ار 0 ناقص ار 0 صغيره. تدير لابليكاسيون نوميريك ديالك هي 12 على 0.2 ناقص 45 ناقص 5 بالاوم. لا ريزيستانس ديما بالاوم تخرج لك 10 اوم. موراها قال لك لا دروات تي représente la tangente à la courbe C2 هادي à l'instant t égale à 0. vérifier que L0 كتساوي 0.18. واخ la valeur expérimentale de la constante de temps on peut la déterminer de la façon suivante. On trace la tangente à la courbe C2 à la date t égale à 0. Cette tangente coupe l'asymptote par t égale à tau. On obtient يعني هذيك تقيس لنا لا tangente في t égale à tau. إذن تنديرو لا بروجيكسيون هنايا تلقاوها طو كتساوي لنا 3 بالميلي سكوند. إذن طو خرج لنا بالميلي سكوند. وعندنا لا كونستانت دو طون دو ديبول RLC est donnée par طو هي R0 sur R0 plus R plus R0 باش عرفناها من ليكواسيون ديفيرونسيال. إذا طلعنا شوية للفوق تلقاوها هنايا هادي هي طو هاهي L sur R0 plus R plus R0
ديريكتومون تنعوضو طو هي 3 في 10 أس ناقص 3، إذن إر زيرو تخرج لنا 0.18 هنري. لا حنا فيريفينا. مورا تندوزو دوزيام بارتي، décharge d'un condensateur. واخ عندنا هنايا quel est parmi les 3 régimes d'oscillation celui qui correspond aux courbes obtenues في la figure 4. هنا تكون figure 4، ها هي figure 4. داكور غادي نجيو هنايا عندنا il s'agit du régime pseudo-périodique. En effet, la résistance du circuit n'est pas nulle. Cela provoquera un amortissement des oscillations liées aux pertes d'énergie par effet Joule. هنا عندنا تيتناقص هادشي، يعني l'effet Joule هنايا كاين، يعني عندنا واحد لي بيرت. داكور، إذا نقولوا هذا واحد الريجيم pseudo-périodique. ثانيا trouver l'énergie EJ dissipée par effet Joule ما بين لو طون تي 1 و تي جوج 14. واخ تنمشيو للقراب عاوتاني تنعرفو 14. عندنا حنايا عندنا يو سي بلس يو ار بلس يو ال، إلا شفنا هنايا في الشيما ديالنا يو سي بلس يو ار بلس يو ال تساوي 0. إذن يو ال هي ال 0 دي دو اي سي دي تي بلس ار 0 اي، و اي معروفة هي هذه الاكسبرسيون ديالها سي دي دو يو سي سور دي تي، اي هي دي دو كيو سور دي تي، اي و كيو هي سي يو سي. داكوغ، موراها نيشان تنمشيو تنعوضو في يو ال ليكسبرسيون، هادشي تنعوضو هنايا. وعندنا يو ار عاوتاني هي هادي هي ار سي دي دو يو سي سور دي تي، تنعوضو في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. داكور، تخرج لنا هنايا الديريفي سكوند، هنا حطينا هادشي هبطنا لتحت وهذا. اذا لينيرجي ديسيبي بار افي جول هي انرجي في تي 2 ناقص لينيرجي في تي 1، و لينيرجي توتال هي لينيرجي الكوندنساتور بلس لينيرجي ديال لاندكتونس ديال هذا. انرجي emmagasinée par le condensateur هي 1 demi سي يو سي او كاري، معروفه هذه. تعوض بالسي، راهم عندك لي فالور د السي هما عطاوها لك 14.1 فاراداي. تتعوض تتحسب تلقاها 7.22 10 أس ناقص 5 جول. حطيهم مزيان مع لي زونيتي. اذا وعندنا هنايا لينيرجي اللي في لابوبين هي 1 دومي ال اي او كاري، تتعوض ب ال 0 هي 0.18، تتعوض ب اي هي 0.5، هنايا 20، وتتلقى لا فالور ديالك او في تي 2. تتحسب عاوتاني في تي 1. في تي 1 عندنا تي 1 لو كوندنساتور اي شارجي، par conséquent I égale à 0. L'énergie emmagasinée dans la bobine est nulle. إذن EL في T1 تساوي 0، EC في T1 تساوي عندها واحد لا فالور هي هذيك 1 على 2، وتتعوض C و UC في T إيكال 1. تتمشي كلشي هنايا من لاكورب، هاد لاكورب هادي اللي عندنا. إذن الإنرجي بار إيفي جول هي او في تي 2 ناقص او في تي 1، تتعوضوا بلي فالور تدخل لك 8.87 في 10 أس ناقص 14 جول. هادشي باين. موراها تندوزو بارتي 3 عندنا فيها لوسيلاسيون فورسي دان سيركوي ار ال سي. عندنا فيه بوبين ريزيستانس و كوندنساتور. إذن هنايا شويه عندنا اون تونسيون سينوسويدال. قالك هنا déterminer la fréquence des oscillations électriques à la résonance. عندنا حنايا on utilise l'expression du coefficient de qualité معروفة، هذه Q هي N0 على دلتا N، يعني N0 هي Q دلتا N. حنا بغينا لا فريكونس، واخا عندنا هي N0 هي 7 في 14.3 هرتز. دلتا Q عندنا هي 7 و دلتا N 14، فهي عطيناها لنا في لا بوند باسونت. نيشان إذا نستعوضها تخرج لك لا فالور. ندوزو لا كيسيون الثانية، تروفي لا فالور دو R1 et celle de C1. في لا ريزونانس عندنا لا سوم ديال لي ريزيستانس تساوي U0 sur I0، يعني R هي U0 sur I0 ناقص R0، وعندنا U0 هي U max على لا راسين دو 2، بيت عندنا لا فالور افيكاس
هي 3 فولت. 3 في راسين دو 2 على هذا تخرجها من هاد ليكسبريسيون هادي جينيراتور. اذا ار ان تخرج لك 11.2 اوم. موراها لا فالور ديال سي ان عندنا دابري ليكسبريسيون ان زيرو هي 1 على 2 بي لا راسين دو ال زيرو سي ان. هذه معروفه ديما خاصك تحطها تخدم بها ديريكتومون. يكون عندك لوسيلاسيون فورسي سيركوي ار ال سي نيشان نحطها. اذا سي ان ها شحال تحطها هنايا تخرج لك 1.4 في 10 أس ناقص 5 فاراداي. هكا تنكونوا جاوبنا على الكيسيون الثانيه. بقات لا كيسيون الثالثه كالكولي لا بويسونس الكتريك موين كونسومي. عندك لا بويسونس الكتريك موين كونسومي بار اف جول بي ايكال ار اي او كاري. و ار عندنا هي ار واحد زائد ار زيرو لا ريزيستونس الصغيره ديال لا بوبين ولا ريزيستونس الكبيره. وعندك اي هي اي على لا راسين دو 2 اي زيرو على لا راسين دو 2 بحيث حنا بغينا لا فالور افيكاس هي اللي تنستعملو ديما في لا بويسونس. وتتعوض اذا بي هي ار ان بلس ار زيرو في اي زيرو على لا راسين دو 2 كلشي او كاري بحيث حنا درنا بي هي ار اي او كاري. تنعوض هاد العلاقه يمكننا نخدموها خاصك تكون حافظها. تدير لابليكاسيون نيميريك ديالك هي 11.5 زائد 5 زائد هنا اي زيرو راه عطاوك هنا لا فالور ديالها بالميلي امبير تتحولها للامبير مقسومه على لا راسين دو 2 تخرج لك بي كتساوي تقريبا 0.28 واط.